انت المدرب. عندنا 8 لاعبين اجنحة، 8 لاعبين: يوسف الامين، ابراهيم بايش، علي جاسم، منتظر الماجد، احمد قاسم، حسن قوقيه، بيتر جورجيس، ماركو فرج، ابراهيم باش، يمكن واحد كررته مرتين. المهم تخلي واحد اساسي يمين جناح يمين، واحد اساسي جناح يسار، واحد دكه جناح يمين، واحد دكه جناح يسار. المن راح تخلي اساسي ومن راح تخلي احتياط، والاربعة الباقيين منهم اللي راح تطلعهم برا، يعني خارج قائمة منتخب الوطن العراقي. صير مدرب وخلينا نشوف عقليتك، خلينا نشوف المختصين بهذا المجال ونشوف المدربين ونشوف اللاعبين اصحاب الخبره، وراح اتابع التعليقات واحد واحد، نشوف منو راح تخلون، منو الاساسي، منو الاحتياط، منو الدكة ومن يطلع برا. لا تنسون هذا حساب الاساس تابعوا لي، حساب بالتعليقات الاحتياط تابعوا لي. واريد اراكم التعليقات، لا تنسون ال follow، explore، comment، لان السوالف كلهن نسووهن. تشاو.